دوزو نشوفوا الوصفه. طريفات ديال الدجاج مغسولين مزيان ومستقطرين مزيان. تقريبا هنا عندي واحد 3 ديال الصدورات ديال الدجاج. بصله مجففة غندير معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال بودره الثوم. بالنسبة لهذه فيها اعشاب منسمه كتجي معاها، شوية ديال العطريه ديال الشاورما، تحميره، شوية ديال الحر، راس معلقه صغيرة ديال الابزار ومليحه. خلط مزيان، خلطتهم مزيان ونخليهم على جنب. عندي هنا واحد جوج ديال البطاطات قطعتهم مكعبات وغندير لهم نفس العطريه بكمية اقل ديال اللي درت للدجاج. فدرت البصله يابسة، شوية ديال الابزار، شوية ديال التحميره، شوية ديال الحار، بودره ديال الثوم. ما غنديرش العطريه ديال الشاورما راها في اللحم. كل ما تبان هاد المقله في شي فيديو كتقولوا لي ماجدة منين خديتيها. بغيت نقول لكم كنت خديتها من SHEIN، وكنت خديتها تقريبا هذه واحد العامين، ومنين قلبت باش نعطيكم la référence ديالها لقيتها ما بقاتش كاينه في le site. هذاك الشيء علاش ما طلعتش شي فيديو عليها. عندي شوية ديال الزيت، المقله سخونة، نطيح البطاطا نقليها مزيان. هانتوما غير تحمر بحال هكا كتزولوها من المقله، نخليها على جنب. باقي واحد شوية ديال الزويته غادي نكمل فيه الطياب. نطيح واحد البصله كبيرة مقطعه غير رقيق، هنايا انا حكاك الحكاكه الغليظة. نطيح الدجاج، غندير لها علبة ديال كريمة الخفق، واستسمح على الدخان اللي ما عنديش ما ندير. نطيح البطاطا، وغادي نزيد الفرomاج وغنطفي عليها. قزبر طري، هكا كتكون وجدات. ديروها في des sandwichs، ديروها في des tacos اللي تحبوا تاكلوها غير بالخبيز بحال هكا كتجي لذيذة. شوفوا الفرomاج، شوفوا لي الجمال. نتمنى الوصفة تكون نالت الاعجاب ديالكم، انا متاكدة بلي غادي تعجبكم، غير جربوها على ضمانتي كتجي اكثر من رائعة. نتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.